السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير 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 والله، يعني بجد. بس للأسف بقى معلش، هي كل سنة لازم تحصل فترة كده ان احنا نمتنع عن التصوير وعن التسجيل. والوصفة دي اقول لكم بقى لها يجي شهرين ونص او 3، يمكن الاصدقاء اللي يعرفوني شافوها على الفيس وعلى الريلز اللي بنزله. والنهاردة ان شاء الله قررت ان انا اسجله لكم. وصفة حلوة جدا. هقول لكم ايه، من كيلو ونص دقيق انا عملت 4 وصفات حلوين أوي ينفعوكم في الفطار الصبح، ينفعوا ولادكم في المدارس. معجنات سهلة وبسيطة ومكوناتها يعني مش مكلفة خالص في الأيام اللي احنا فيها دي. هنبدأ وصفتنا وهقول لكم اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. تملي نبدأ حاجتنا بالصلاة على الرسول وبالاستغفار وبالتسابيح، حاجتنا بتطلع أحسن ما يكون. كان معايا هنا كيلو ونص دقيق، نخلته زي ما انتوا شايفين كده وحطيته في قلب العجان. حطيت عليه رشة ملح، حطيت عليه معلقة كبيرة بيكنج باودر. الوصفة دي طبعا هتبقى بخميرة لان دي معجنات. في اليوم دوت انا اشتريت خميرة، الخميرة البيرة اللي هي بتاعت الافران. ما عندكيش بقى وما جبتيش، احنا على طول بنستعمل الخميرة الفورية. الكيلو ونص دقيق ده هياخد مثلا بتاع باكو ونص خميرة او باكو. ومعايا بيضايه هنا للتلميع، خدت البياض بتاعها ضفته على الدقيق. طبعا مش هنرميه الايام دي، احنا مش هنرمي حاجه خالص زي ما احنا متعودين. وخدت الصفار دوت احتفظت بيه على جنب وغطيته وحطيته في التلاجة عشان اما اخلص المعجنات بتاعتي طبعا هنستعمله في الاخر. ومعايا هنا قطعه الخميره البيره اللي من الفرن، قطعه قد حجم عين الجمل الكبيره كده، دوبتها في شويه ميه دافيه ومعلقه سكر كبيره. ومعانا هنا بتاع تلت كوباية زيت او ربع كوباية زيت بس. ما انا بقول لكم الوصفة مش مكلفة نهائي، بسيطة جدا جدا. وكان عندي شوية لبن، عندك تحطيهم، عندك كوباية لبن دافية حطيها، مش عندك مش مهم، هنعجن بمية. بس انا كان عندي هنا كوبايه لبن دفتها وضفتها على العجينه. وبعد كده جبت المج اللي كان فيه الخميره بعد ما اتفعلت واتاكدت منها انها كويسه وصالحه، ضفتها هنا. وطبعا ايه يعني العجن لازم يكون عجن، وريتكم العجن اللي بالايد، طبعا عجنت كتير قوي على ايدي معاكم. ودلوقتي بقى بعجن على العجان. اهيت العجينه باخدها تاني، بصوا. بشغلها في ايديا تاني وبدهن العجان شوية زيت والوش شوية زيت وبستريتش وغطيتها لحد ان شاء الله ما تخمر وايه واشتغل فيها. ومعايا بقى هنا ربع كيلو جبنة براميلي اسطنبولي فيتا اللي يعجبك اشتغل بيه، وشوية زيتون مقطعين اخضر على اسود، وشوية فلفل الوان. الحشوة دي انا عاوزة اقولك ليكي فيها حرية الاختيار، ابدعي زي ما انت عاوزة. تمام كده. خلاص هنا بنفضي الهواء بتاع العجينة وبناخدها. هنا العجينة كانت كبيرة شوية على ايدي، انا هاخدها اقسمها نصين عشان انا طبعا هشكل 4 اشكال زي ما وريتكم كده في اول الفيديو. خدت نص العجينة يعني خليتها على هيئة مربع، وجبت النشابة بتاعتي. هفردها سمك كده نص سنتي او يعني نص سنتي. هفردها خالص كده اهوت. ببتدي من جوه على بره، من جوه على بره، واقعد اظبط على قد ما اقدر ان هي في ايدي تبقى مربع، علشان لما اجي افرد الحشوه فيها ما تبقاش ايه في حتت يعني تلغوص بقيه العجين. تمام كده. خلاص اهو بصوا بفرد، يعني انا مستغليه المفرش السيليكون ده ان انا افرد على اساسه التربيعه. وجبت هنا بقى حته الجبنه اللي عندي وحطيت عليها شويه الفلفل الالوان، خدت نصها بس، هقول لكم ليه. وفردت النص التاني اهوت كده اهوت زي ما انتوا شايفين بظهر المعلقة، وابعد عن الحروف خالص علشان الجبنة ما تطلعش مني في الفرن وتتحرق وتبقى طعمها مش حلو. هرول بقى كده زي ما كنا بنعمل السينابون، تروليها كده اهوت. دوت اول وصفة معانا اللي هي البيتزا رول او رولات الجبنة او عجين رول اللي يعجبكم سموه. تمام. الرول بقى هنا بسم الله ما شاء الله طلع طويل قوي، حتى الكاميرا مش عارفة تجيب طوله او انا مش عارفة اظبط
قسمته اهو نصين اهوت كده، وابتدي اقطع على بعد كده ايه 2 سنتي كل ايه تقطيعة. خلاص، ومعايا الصاج حاطاه جنبي، وباخد كده وبطها على راحة ايديا تبطيطة بسيطة كده، وبقفل ال الطرف من تحت علشان الجبنة برضو بتاعتي ما تلزقش زي ما انتوا شايفين كده اهو. بصوا، باخد جنب واحد اقفل الاطراف بتاعته من تحت والمهم على بعض، واخلي الجبنة والفلفل الالوان والحاجات اللي باينة دي تبقى من فوق. خلاص تمام. خلصت كده البيتزا رول، هبتدي بقى اقطع بقية نص العجينة اللي كنت مخلياها. بصوا بالكوباية كده بطلع حاجات قطع متساوية. مش عارفة تعملي زي ما انا بعمل كده، باخد العجين في قبضة ايدي كده واطلعه وادوره واحط. وهنا بقيت الجبنة في الطبق اهي زي ما انتوا شفتوا، لازم اهرسها كويس. وهنعمل برضو شكل تاني اهو. هعمل هنا كده زي ارغفة فينو وحشياها جبنة، يعني تبقى جاهزة للفطار على طول. يعني اللي ياخد السندوتش هيبقى محشي وهيبقى جميل جدا. صدقوني والله المعجنات في البيت جميلة قوي قوي قوي، والطعم بتاعها خرافة. بس انت تحافظي عليها، لو المعجنات زيادة هتحطيهم في اكياس كده وتحطيهم في الفريزر وتطلعيهم، تسيبيه يفك براحته هيبقى جميل جدا. وادي شكل تاني عملت على هيئة كرواسون محشي برضو بالجبنة اهو. بصوا، يبقى انا كده عملت الرول وعملت الفينو المحشي جبنة السندوتشات، وعملت برضو على هيئة كرواسون. هنا شكل محبب قوي هيحبوه ولادكم، واللي مش عايز ياكل سندوتش هيحب ياكل المنظر ده قوي. وبقيت العجين خلاص، خلصت الجبنة. اعمل فيه ايه؟ رحت عاملة ال8 وحدات كايزر دول. كله بسم الله ما شاء الله جميل، والطعم كان روعة. هنا صفار البيضاية ضربته مع شوية لبن، مع رشة قهوة سريعة الذوبان، مع باكو فانيليا، وهدوب كويس جدا جدا. وابتدي ادهن في المعجنات بتاعتي ديت كلها. وطبعا بعد ما ادهن المعجنات ديت او قبل او بعد، ان انت بتغطي معجناتك دي وتسيبيها تخمر مرة تانية، هتلاقي كل حاجة كده زادت بسم الله ما شاء الله، والواحدة بقت حلوة. وتيجي تدهني بالراحة جدا جدا عشان ما تطلعيش الهواء من العجين. تمام كده، ادينا دهنا كله. هرش بقى هنا سمسم على سندوتشات الفينو ديت. ولو عايز تديك حبة البركة ترش على المعجنات، ترش عليه كله سمسم، برضو ده ليك حرية الاختيار. وادي الكايزر كان جميل جدا وتحفة. يعني انتوا لو حبيتوا تعملوا كايزر اعملوه بالطريقة اللي انا عملتها دي وبالمقادير دي وبالعجينة دي. وهوريكم دلوقتي. بصوا حاجتنا طالعه بسم الله ما شاء الله. اهم حاجه بقى ان اول حاجه الحاجه ما تطلع كده بيبقى معانا بخاخه ازازه فيها ميه نظيفه، بنبخ المعجنات دي كويس وبنغطيها لمده 5 دقايق، وبعد كده بتطلعيها تحطيها في علبه محكمة الغلق. واللي انتي عارفة ان هيبقى زيادة على مقدار بيتك في نفس اليوم دوت بتحطيه في اكياس تفرغي منها الهواء وبتحطيه في الفريزر. بوريكم هنا اللقمة بسم الله ما شاء الله طعمها تحفة جدا والله والله والله. يعني مش عايزة اقول لكم ان المعجنات دي في البيت بتحس كده بخير، خير خير فعلا. وبأقل التكاليف. شوفوا انتوا شوية الحاجات دي لو جبتوها من فرن دلوقتي هتتكلف كام؟ بس ربنا يدينا الصحة ونعمل، لأن بجد يعني الصحة دي كاس على رؤوس الأصحاء. حافظوا على صحتكم، خلي بالكم من نفسكم، لأن بجد والله يعني لولا الصحة انت بتيجي في وقت مش قادرة تقومي حتى تعملي لنفسك كوباية شاي. الحمد لله. هوريكم هنا. بصوا برضو هنا بقى بوريكم لما كنت ببخ على الحاجة وبغطيها بالمفرش السيليكون، بغطيها بفوطة. بصوا رغيف الفينو هنا، بصوا السندوتش يفتح النفس وطعمه وريحة غير الفينو اللي بناكله بره، والله غير خالص. لقمة كده متكلفة. يعني انت ساعات تاكلي الفينو بتاع بره ده ممكن ولا 3 4 يشبعوكي. اللقمة اللي بتعمليها في البيت دي بتحس انها مغذية ومشبعة. سبحان الله يعني. هنا حطيتهم ورصيتهم في العلبة، لقيتهم بسم الله ما شاء الله يا دوبك اخدوا العلبة. هغطيها بقى واركنها على جنب وبوريكم السندوتش. بصوا الجبنة مليانة فيه كده وجميل جميل. يعني انت لو عملتي الحاجات دي لولادك وهم رايحين المدرسة الصبح
جميل. مفيش مدرسة وصابحين تفطروا برضو حاجة حلوة وتغيير في الفطار. وحاجة عملناها ايه، من كيلو ونص دقيق وشوية مية، ويعني حاجات بسيطة، وبضاية وربع كوباية زيت. يعني أظن مفيش يعني أحسن من كده ولا أسهل من كده. بصوا حاجتنا بتطلع سهلة وجميلة وبصوا المنظر يعني بيتكلم عن نفسه يا جماعة. بصوا الحاجة، بصوا الكايزر. هوريكم دلوقتي الكايزر لما هفتح لكم واحدة ازاي مفرغة من جوه وملحمة كده، وبصوا جميل. بسم الله ما شاء الله. هقول لكم ايه، جربوا ويعني واعملوا الحاجات دي. وعايزه اقول لكم ادعوا لي وشجعوني، واللي ما عملتش لايك تعمل لايك والاشتراك في القناه، علشان كل واحد يشوف الحاجه ديت كويس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.